Alors سولتكم واحد السؤال: اشنو الفرق بين ال close grip lat pulldown وال wide grip lat pulldown؟ close grip هي القبضة الضيقه، وال wide grip هي القبضة الواسعه. Alors هاد جوج قبضات بجوجهم كيخدموا لينا ال lats ديالنا. الفرق فين كاين؟ كاين الفرق يعني في العضلات المساعده. ف واش كاين شي تمرين كيستهدف شي بلاصة في ال lats على الاخرى؟ ما كنظنش، بجوجهم كيخدموا ال lats بنفس الطريقه. باش تعرفوا، ال lats عندها جوج وظائف. عضلات ال lats اللي هي هذه اللي كتشوفوا هنا عندها جوج وظائف. اول وظيفة هي shoulder extension، وهي هذه اللي كتشوفوا هنا، وهي فاش كنجيب يدي من الفوق لتحت. ثاني وظيفة عندها وهي shoulder adduction، هي فاش كنجيب يدي من الفوق الجناب ديالي بحال هكا، هذه كتسمى shoulder adduction. Alors في ال wide grip، يعني في القبضة الواسعه، كندير shoulder adduction، وفي القبضة الضيقه كندير shoulder extension. كان هذا هو السؤال ديالي في story. كذلك بالنسبة للوظيفة الثالثة ديالها، هي وظيفة ثانوية كتدخل كعضله مساعدة اللي كدير التدوير الداخلي للكتف، ال shoulder internal rotation، هو انك كتجيب يديك من هذه البلاصة لهذه البلاصة بحال هكا، بحال جايب شي حاجة من هنايا وكتجرها لهذا الشيء. هذه كتسمى التدوير الداخلي للكتف، حتى هي تدخل فيها عضلات ال lats. Alors هادو ثلاثة ديال الوظائف، جوج اساسية كما قلنا وهذه اللي ثانويه. Alors الفرق كاين في العضلات المساعده. العضلات المساعدة عندنا teres، عندنا ال infraspinatus، وعندنا ال biceps، وعندنا اللور ديال الكتاف. Alors فاش كنكونوا خدامين ال close grip، فاش كنكونوا خدامين ال close grip، كتكون ال biceps تتخدم بصفة كبيره، ولكن اللور ديال الكتاف وال infraspinatus وال teres ما كيدخلوش في الخدمة بزاف. وتيوقع العكس في ال wide grip، فاش كنكون خدام ال wide grip تدخل teres اللي نوعا ما مسؤولة هي على العرض ديال ال dorsaux، وكذلك ال infraspinatus اللي كاينه حداها، وكنقلل الخدمة على ال biceps، وزائد كتزاد الخدمة واحد شوية على اللور ديال الكتاف. لكن اللور ديال الكتاف يعني ماشي عضلة نقدر نقول بانها كت activa قل من العضلات كاملهم، الا عرفتي كيفاش تخدم بطبيعة الحال التمرين بشكل صحيح. Alors السؤال هو واش نخدمهم بجوج في النهار ديال ال torse ديالي؟ بطبيعة الحال على حسب. فاش كتكون كتخدم ال torse مرة في السيمانه، فهنا راه مزيان تدخلهم بجوج في النهار ديال ال torse ديالك. لكن الا كنتي كتخدم مثلا الظهر جوج مرات في السيمانه، مثلا نهار الاربعاء ونهار السبت، فهنا غادي دير نهار الاربعاء ال wide ولا ال close، ونهار السبت دير التمرين الاخر ال wide ولا ال close. بافتراض نهار الاربعاء درتي ال wide، نهار السبت غدير ال close، ونهار الاربعاء الجاي دير ال wide، ونهار السبت الجاي دير ال close، باش تبقى محافظ على ال rythme وتبقى محافظ على التمارين ديالك وتحاول انك تزيد ت progresser فيهم بشوية بشويه. فنتمنى نكون افدت، وما بقى نقول لكم that's it. كان معاك يونس.